الاسبانية البارحة واللي كيتعلق بلاعب اتلتيكو مدريد سليم الجباري اللي رفض الالتحاق بالمنتخب الاسباني لاقل من 19 سنة من اجل تمثيل المنتخب المغربي. مبدئيا البارحة كنت بارطاجيت معكم هذا الخبر في منتدى القناة والفيسبوك والانستغرام، ولكن كنت بارطاجيته بدون اي تفاصيل. المهم الان غادي نعطيكم التفاصيل بالمختصر المفيد. فحسب صحيفة ماركا الاسبانية وكذلك موندو ديبورتيفو، قالوا ان جباري سليم تم استدعائه من قبل المدرب خوسيلانا للمباراتين الوديتين ضد المنتخب النرويجي لاقل من 19 سنة، الا ان سليم صدمهم ورفض الدعوة رفضا باتا وقاطعا، واعتذر كذلك من الاتحاد الاسباني وقال لهم ببساطة انه باغي يلعب مع المغرب. والمفارقه هي في اللحظة اللي كنشوفوا فيها سليم رفض اسبانيا من اجل المغرب، للاسف لاعب برشلونة الياس اخوماش النقيض ديالو تماما، بحيث رفض اللاعب للمنتخب المغربي وفضل المنتخب الاسباني لاقل من 19 سنة، رغم انه كاين اخبار كتقول انه غادي يمثل المغرب مستقبلا، والله اعلى واعلم. زائد في كاس العالم فاش تقابلات اسبانيا والمغرب تمنى لهم بجوج حظ سعيد.